همسة لقلبك. فترة وبتعدي، أيام وبتمر. أحلى أيام بتعدي على الإنسان هي الأيام اللي بيختبر ربنا فيها الإنسان، لأنه وقتها بيعرف وبيحس بكل حاجة. صحيح، أيام بتبقى مش سهلة، لكن هي الأيام اللي بتخليك تشوف الحياة بوضوح. بتشوف النعمة اللي كنت عايش فيها ومش حاسس بيها، وبتحس بتعب عمره ما كان على بالك، وبتعرف الفرق بين الحقيقة والخيال، وبتعرف مين كان بيحبك بجد ومين كان مجرد شخص عدى في حياتك. والله في ناس كانوا في حياتك واكتشفت انهم والله ما يستاهلوش حتى تفكر فيهم، لدرجة انك مسحتهم من كل تفاصيل حياتك. وبجد جميل قوي احساس انك بتنظف حياتك. عارف لما موبايلك بيبقى مليان صور وفيديوهات وحاجات كتير، ويبدأ يهنج وامكانياته تقل، فتقوم ماسح كل مالوش لازمة علشان يرجع يشتغل كويس. هو ده بالظبط اللي بيعمله الابتلاء. بيفوقك ويخليك تراجع حياتك وتشيل منها كل حاجة وكل شخص مالوش اي لازمة. وقتها بتحس انك فقت، وان قلبك بقى اخف وحياتك بقت اهدى. واجمل احساس بجد ان يفضل في حياتك اللي يستحق يكون فيها. علشان كده بنشكرك يا شدة. بنشكرك يا شدة علشان عرفتينا من الاصيل. بنشكرك يا شدة علشان علمتينا كتير وعلمتي على ناس كتير. وكل يوم بيعدي بيبقى يوم جديد بنتولد فيه من جديد. بنبدأ حياة جديدة فيها الناس اللي بنحبهم ويحبونا، ونقدرهم ويقدرونا، ونفرحهم ويفرحونا. ومن هنا عرفنا مين هيكون موجود في حياتنا وارتحنا لوجوده. وعرفنا قد ايه ربنا بيحبنا، لانه بيقرب لينا اللي شبهنا واللي قلبه زي قلبنا. وعرفنا قد ايه الدنيا خداعة، وعرفنا قد ايه احنا غرقانين في نعم ربنا ومش واخدين بالنا. لما نقوم الصبح ونقدر نعمل ابسط حاجات من غير ما حد يساعدنا، دي نعمة. الحاجات العادية اللي بنعملها كل يوم هي في الحقيقة نعم كبيرة، ومش بيحس بيها غير اللي اتحرم منها. علشان كده لازم نعرف ونتأكد اننا غرقانين في نعم ربنا، ونحمده ونشكره عليها. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك ملء السماوات والأرض. الحمد لله بجد. الحمد لله. فترة وعدت. فترة وعدت بفضل الله، وأدينا طلعنا منها كسبانين. أصل الشدة مش هتفضل على طول، لكن عرفتنا مين اللي متربي على الأصول. وزي المثل ما بيقول: تسلمي لي يا شدتي، عرفتيني حبيبتي من عدوتي. وربنا معانا وجنبنا ودايما في ظهرنا. علشان كده دايما نقول: يا رب. همسة لقلبك.